فضل الله واسع على من صدق مع الله وأخلص لله وراقب الله ووقف عند حدود الله. فانظر أيها المسلم ماذا تصنع وماذا تعمل. الموت يختطفنا واحدا بعد واحد، ويأخذنا جماعات وزرافات، ويأخذنا أفرادا وجماعات، كما تسمعون وكما تشاهدون وكما ترون. فالله أعلم كيف يكون حالنا إذا متنا ولم نهيئ أنفسنا لرضا ربنا عنا، لم نهيئ أنفسنا لأن نرضيه قبل أن ننتقل إليه. لا تنتظر ساعات الفضائح والمخازي، انتبه على نفسك، فتش عن عيوبك وتعرف على ذنوبك وتب إلى ربك من ذنوبك، ورد المظالم إلى أهلها، وأصلح ما بينك وبين الله ليصلح الله ما بينك وبين الناس، وليصلح الله لك أحوالك. انتبه الغفلة، انتبه أن تسير مع السادرين ومع اللاهين ومع الضائعين، حتى متى ذا القلب ساهي عن كل ما مغنيه لاهي، والنفس معرضة عن القرآن سامعة الملاهي، إن الملاهي سوف ترمي سامعيها بالدواهي. انتبه على نفسك، استقم على دين الله. ما أحد والله سينفعك، والله ما أحد ينفعك، وإنما تبيض وجهك أو تسوده أنت بأعمالك الصالحة أو بأعمالك الخبيثة. فاتق الله وراقب الله، وقف عند حدود الله، وتناصحوا فيما بينكم على التمسك بالدين. إياكم والمجاملة والمداهنة، إياكم وإرضاء المخلوق، إياكم وإرضاء المخلوق. المخلوق ليس عنده شيء، المخلوق لا يملك لك من الأمر شيء. فيا عبد الله هيئ مركب السير قبل أن يعقب الضير، إنك راحل إلى الله بعد أنفاس معدودة وبعد لحظات معلومة. احذر أن تبقى على ما أنت عليه، احذر أن تعتكف على الكسل والتلاعب بالعبادات والطاعات. لا تعرف المساجد ولا تعرف القرآن ولا تعرف السنة، ولا تقبل على ما ينفعك وعلى ما يبيض وجهك.